دائما المرأة هي المضحية، وهي اللي تدفع الخسائر، وهي اللي تتحمل، بس الرجال ده بالأغلب ما يبيض وجهه. زين. من يا ناحية؟ من أي ناحية؟ أنا أقول لك. يعني يوعد ويخلف لو مو قدها، مو قدها. اي مو قدها، ما مجبور تركبها وتطيح. الله. ايش علمك على الخيل يا ابن المراجيح؟ ها. هسه انت مجبور يا اخوي تفوت بعلاقة وتأمل البنية وتعيشها بقصص حب وغرام لا صارت ولا استوت. شو تحس من تنتهي العلاقة وتشوف المرأة أو الأنثى اللي ضحت لك بكل ما عندها؟ المرأة دائما تعطي كل ما عندها، وهي الزلمة بالموضوع، وأنت دور الأنثى. شو تحس؟ شو تقول لروحك؟ يعني نفس لها حق عليك. شو تقول لنفسك أنت؟